الادلت هايبوجلايسيميا او هبوط السكر عند البالغين. ومهم ان احنا نقول عند البالغين لان التعامل مع هبوط السكر عند الاطفال بيكون مختلف شوية. امتى اشك ان العيان عنده هايبوجلايسيميا واتعامل معاه ازاي؟ الاول خلينا نعرف ايه هو تعريف الهايبوجلايسيميا. مستوى السكر الطبيعي في الدم عادة بيكون ما بين 70 ل 110، وهرمون الانسولين هو المسؤول عن توصيل الجلوكوز او السكر داخل الخلية وضبط النسبة دي من انها تعلى في الدم. اما اذا قل السكر في الدم ففي مجموعة تانية من الهرمونات بتكون مسؤولة عن محاولة رفع السكر للمستوى المطلوب عن طريق استخدام مخزون السكر في الجسم او استخدام مصادر اخرى للطاقة زي الدهون مثلا. طيب هل لازم مستوى السكر في الدم يكون مظبوط؟ علشان خلايا الجسم تقدر تقوم بوظائفها بشكل طبيعي. ومن أهم الخلايا اللي بتعتمد على السكر أو الجلوكوز وحساسة جدا ليه هي خلايا المخ، لأنها بتعتمد عليه كغذاء ومصدر للطاقة، لكنها ما تقدرش لا تخلقه ولا تخزنه. فنقص السكر لخلايا المخ بالذات بيكون مشكلة وممكن يسبب تلف وضمور بشكل سريع جدا. في أسباب متعددة لانخفاض السكر في الدم، أشهرها إن مثلا مريض سكر أخد جرعة زيادة من الأنسولين أو بياخد أدوية بالفم خافضة للسكر خد منها برضه جرعة زيادة إما خطأ أو عمدا، أو أخد أنسولين ونسي ياكل مثلا، نسي يفطر أو يتغدى أو يتعشى، أو الجسم عليه عبء زايد شوية ستريس additional ستريس، زي مثلا في حالة الرياضة لما بنلعب رياضة أو بنكسرسايز الجسم بيبقى نسبيا في وضعية ستريس، أو مثلا مريض عنده انفكشن. بالرغم من ان السكر في الدم بيعتبر منخفض لما بيقل عن 70، الا ان اعراض هبوط السكر عند المريض عادة بتظهر لما السكر بينزل عن 55. اعراض انخفاض السكر بتشمل: 1. اضطراب في درجة الوعي اللي احنا بنسميها altered mental state، ودي ممكن تتراوح من مجرد توهان وعدم تركيز الى غيبوبة كاملة وحدوث تشنجات. 2. ممكن تلاقي العيان بيشتكي ان عينيه مزغللة، مش شايف كويس، ممكن يحصل له أعراض مشابهة لأعراض الجلطة في المخ مثلا، تلاقي عنده ضعف في إيد أو في رجل أو في عضلات الوجه، تلاقي لسانه تقيل وهكذا. ومن ضمن الأعراض برضو هي أعراض ارتفاع الهرمونات اللي احنا بنسميها كاتيكولامينز زي الأدرينالين. لما نسبتها بتزيد في الدم علشان تحاول من رفع مستوى السكر تلاقي العيان عرقان، ضربات قلبه سريعة، ايديه بتترعش، مضطرب، مش على بعضه كده، ما هواش كده هادي وساكن، الحدقة بتاعت عينيه بتبقى واسعة، وتلاقيه جعان، جسمه بيقول له أنا محتاج سكر دلوقتي. طيب إمتى أشك وأفكر إني أقيس السكر اللي هو بنسميه point of care glucose، إن أنا أجيب كده الجلوكومتر أو الجهاز قياس السكر وأقيسه وأنا عند السرير عند العيان، يعني جالي عيان في الطوارئ وبكشف عليه، إمتى أفكر إن دلوقتي لازم أخد الجهاز ده وأقيس للعيان السكر؟ أي عيان جاي لي في الطوارئ عنده أي من الأعراض اللي احنا قلنا عليها دي، وبالذات إذا كان عنده مرض السكر بياخد أنسولين أو أدوية مخفضة للسكر بالفم، لازم أقيس له السكر. أو أي عيان جاي عنده اشتباه جلطة مثلا سواء في المخ أو في القلب، أو عيان جاي عنده تشنجات صرعية، عيان جاي عنده درجة وعي مضطربة، لازم أقيس له السكر حتى لو كان ما عندوش أي أعراض تانية غير اضطراب في درجة الوعي فقط. المفروض إن يكون قسم الطوارئ فيه بروتوكول يسمح للتمريض إنه يقدر يقوم بعملية القياس دي وبدء العلاج تلقائيا قبل إبلاغ الطبيب، لأن علاج هبوط السكر ده حاجة بنسميها time sensitive، يعني حساسة جدا للوقت. أي تأخير ممكن يأثر سلبا على العيان. فعندنا هنا مثلا في الولايات المتحدة الأمريكية بيبقى فيه بروتوكول للتمريض إنه لما تلاقي السكر واطي ابدأ العلاج على طول وبعدين بلغ الطبيب. طيب أعالج إزاي؟ لو المريض بتاعي واعي وحاسس ان هو يقدر ياكل بالفم يبقى اوكله قد ايه؟ اديله 15 جرام جلوكوز بالفم، اللي هي عبارة عن مثلا نص علبة عصير 120 ملي او معلقة سكر مثلا. في قانون بنسميه قانون ال15-15. يعني ايه؟ يعني العيان اللي عنده هبوط سكري ويقدر ياكل عن طريق الفم اديله 15 جرام جلوكوز وقيس له السكر بعد 15 دقيقة. لو لقيته لسه واطي اديله 15 جرام تاني. ده في حالة العيان يقدر ياكل. لو العيان ما يقدرش ياكل، عنده مثلا اضطراب في درجة الوعي، يبقى في الحالة دي اشوف عندي اي في اكسس، يعني مركب كانيولا، ولا ما عنديش. لو عندي اي في اكسس يبقى ادي العيان جلوكوز عن طريق الوريد. اديله قد ايه؟ اديله 50 ملي من محلول الجلوكوز 50%.
اللي هو بنسميه 1 أمبول، يبقى 50 ملي من محلول جلوكوز 50%. أو مقابل ليه أديله 100 ملي من محلول جلوكوز 25%، أو 250 ملي من المحلول اللي هو 10%. ده في حالة ان انا عندي IV access، عيان بتاعي مركب كانيولا. اما لو العيان جاي مثلا في حالة اضطراب وعي ومش مركب له كانيولا او ما عنديش IV access او هاخد وقت طويل عبال لما اركب له IV access، يبقى ممكن اديله 1 ملي جرام من الجلوكاجون، اديهوله عضل او تحت الجلد. لكن لازم اخد بالي من حاجة هنا، لو هديله جلوكاجون لازم ابقى عارف انه بياخد وقت شوية علشان يشتغل، حوالي كده 10 دقايق، وبيعتمد على كمية مخزون الجلايكوجين اللي في الكبد. احنا عارفين ان الجلوكوز لما بيتخزن في هيئة جلايكوجين وبيتخزن في الكبد. الجلوكاجون بيساعد على تكسير الجلايكوجين ده ويحوله لجلوكوز ويشغله تاني. فلو عيان مثلا عندي مريض تليف كبد او مريض مثلا نحيف جدا عنده ضعف غذائي، يبقى في الحالة دي المريض بتاعي ده الجلوكاجون مش هيشتغل معاه. فدي بس ما ننساش ان لو هفكر ان ادي جلوكاجون لازم اسأل نفسي هل العيان ده مريض كبد ولا لا، هل العيان ده نحيف جدا عنده ضعف وهزال، ولا اقدر ان انا اديله جلوكاجون ويشتغل. برضو هنا علشان نبقى عارفين، عادة فريق الإسعاف بيبقى عندهم الجلوكاجون ده موجود في الحقيبة بتاعة الإسعاف داخل عربية الإسعاف، بحيث ان هو لو مش قادر يبقى يركب كانيولا للعيان يقدر ان هو يديله الجلوكاجون ده على طول، على بال لما يوصل للطوارئ يبقى على الاقل ابتدينا نحاول ان احنا نعالج العيان. طيب بعد لما اعالج، يعني اديت جرعة جلوكوز مثلا او اديت للمريض جلوكوز بالفم، الخطوة اللي بعدها ان انا ابلغ الطبيب ومنساش ان انا اقيس السكر تاني، لان في بعض الاحوال ممكن لو الجلوكوز بتاعي مع اني ظبطته والعيان اتحسن، الى انه ممكن ينزل تاني لو مثلا العيان واخد جرعة انسولين زيادة شوية وهكذا. فابلغ الطبيب وافتكر ان انا بعد ربع ساعة او نص ساعة لازم اقيس نسبة السكر مرة تانية.